سحبوا النظام الاساسي، سحبوا النظام الاساسي تسحب. واول حاجة غتفكروا فيها وهي الوضعية ديال هذا الاستاذ بحال الفئات الاخرى، خاصو واحد العناية كبيرة، خاصو يفكروا فيه عناية كبيرة، خاصو واحد الزيادة ماليه، لان ما كاينش شي واحد اللي غيخدم الله يرحم الوالدين، ما كاينش هذه القضية. هذا قطاع اللي هو مضرور. راه فئات اخرى، راه واحد الفئات اخرى غنعطيها مثال، راه حنا هضرنا عليها، والمصالح كتزاد في الوزارات، والاقسام كتزاد في الوزارات، كاين تعويضات، كاين بزاف ديال الحوايج. علاش هذه الفئة بوحدها؟ علاش هذه الفئة بوحدها؟ علاش بوحدها؟ هي سؤال، علاش هذه الفئة بوحدها؟ نوقفوا عليها. علاش هي بالضبط؟ قولوا لنا علاش. واش هذه المدرسة غتقولوا لنا قطاع، غتقولوا لنا بلاتي، غيقول لك وهذا وراه قطاع كذا اسي، راه من المدرسة العمومية، راه كاين بزاف ديال الناس اللي هما وزراء اليوم خرجوا من المدرسة العمومية قراو فيها. بن موسى براسو قراو في المدرسة العمومية. ما يجيش شي واحد يقول لك المدرسة، باقيين دراري صغار دابا، حنا دراري صغار كيجيونا قراو في المدرسة العمومية، كيوصل للجامعة كيطير هذاك الدري مزيان المستوى ديالو، كنعرفوا هذا الامور. لا دابا المشكلة كاين معلمين.